ايكونوميست اس 3. السلام عليكم ومرحبا بكم في ثاني ايبيزود ديال ليستيماسيون اي ليشانتيوناج. في ليبيزود الاولى درنا فيها لي ديفيرونت لوا اللي عندنا في هذا الموديل اسافوار لا لوا نورمال لا لوا كيدوز ستودنت اي فيشر. وفي هذا ليبيزود غادي ندير فيها واحد ليكسيرسيس كيتعلق بالدوزيام شابيتر. الريزومي ديال الكور غادي تلقاوه في ماباج فيسبوك، ماباج غادي تلقاوها لتحت في الديسكريبسيون. دونك هذا هو ليكزيرسيس غادي تلقاوه في ماباج. Donc, dans une compagnie d'assurance automobile, la moyenne du nombre d'heures manquées par un individu est 1416 heures et la variance 81 heures. On prélève un échantillon de 26 employés dans cette compagnie. De plus, on observe que 10% des employés ont manqué plus de 40 heures. Première question, quelle serait la probabilité pour que la moyenne du nombre d'heures manquées pour cet échantillon soit comprise entre 15 et 18 heures. Donc, باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون توجور في اي اكزرسيس كيبداو لينا في الاول بلا بوبولاسيون بلي بارامتر ديال لا بوبولاسيون عاد كيقول لك اون بريليف ولا اون تير. دونك لا بوبولاسيون هما اللي كيكونوا الفوق وليشانتيون هما هنا اون بريليف ان ايشانتيون دو 64 امبلويي. هذه هي لا تاي ديال ليشانتيون. Donc, غادي نبدا بلا بروميير كيسيون. دونك هادو هما لي دوني اللي عندي في ليكزرسيس. دونك من بعد بروميير كيسيون on a la variance est connue. عطاوها لنا est connue زائد on a la population est quelconque. علاش la population est quelconque؟ parce que ما قالولناش في ليكزرسيس واش سويت ان لوا نورمال، ما عرفناش واش لا بوبولاسيون نورمال ولا كيلكونك. دونك on a la variance est connue و la population est quelconque. دونك ملي كيتحققوا لنا هاد جوج ديال الشروط دونك و دو بليس عندنا ان كتساوي لا طاي هي 64 supérieur à 30. Donc, d'après le théorème, sont très limités. Le théorème sont très limités. Donc, x bar moins mu est là. dit suite la loi normale centrée et réduite. Donc, d'abord, ça باش نحسب la probabilité. Donc la probabilité ديال هنا هادي نحطها x بار ناقص مي هادي وهنايا كل حاجه معوضه بلاصه. دونك في لا كيسيون قالوا لي اسكو سوا كومبريز اونتر 15 و 18. دونك غادي ندير هنايا اكس بار عندي هي هنا ولات 15 ناقص مي هي 16 على هادي عطاوها لي هي 81 لا راسين ديالها هي 9 على 8. دونك لو ميم شوز بالنسبه لهنا. ابري هادي كلها كترجع هي او وهادو نحسبوهم. دونك بحال هكا و ابري عندنا هادي كتعني سيتادير هي بي ديال بي ناقص بي ديال ا، يعني بي ديال 1.77 ناقص بي ديال 0.88. وهادو باش نبحث عليهم كما عارفين غادي نمشي لا طابل ديال لا لوا نورمال. دونك كنمشي لا طابل ديال لا لوا نورمال ونقلب على لو فراكسيل ديال 1.77. دونك ندير لانترسيكسيون ديال هادي و جو تروف هاد لا فالور. دونك هادي دونك نفس الشيء بالنسبه للبي ديال 0.88. enfin je trouve هادي هي لا probabilité. دونك هادي كانت لا كيسيون نيميرو 1.
D'abord, je passe à la deuxième question. Déterminer un intervalle centré en mu contenant la moyenne de l'échantillon avec une probabilité est égale. Donc, déterminer un intervalle centré en mu. Yani, contenant la moyenne de l'échantillon. Donc, comme ça. Donc, يعني غادي نحسبوا la probabilité ديال x bar يعني la moyenne de l'échantillon. هذا هو la moyenne de l'échantillon. وهنايا mu moins a mu plus a كتساوي 0,758. donc نفس الشيء b ديال هادي ديال x bar moins mu على la racine de n وهنايا نفس الشيء هنا mu moins a moins mu على وهنايا نفس الشيء. دونك كوم سا هادي كيف ما عارفين كترجع هي u. هادي مشات مع هادي بقات ناقص a على هادي b وهنايا نفس الشيء بقات a على racine de n كتساوي هاد لا probabilité. دونك عندي هنايا u محصوره ما بين جوج ديال لي فالور يعني غادي ندير بي ديال هادي ناقص بي ديال هادي افيك بي ديال ناقص ا كتساوي واحد ناقص بي ديال ا. دونك كوم سا وهنايا بي ديال هادي زائد بي ديال هادي هي دو بي ديال ا سور لا سيغما على لا راسين دو ان موان زان كتساوي هاد لا probabilité. دونك دابا دو بي ديال ا على هادي كتساوي هي هادي زائد هادي 1.758. سيتادير بي ديال هادي كتساوي هادي على جوج وهادي على جوج كتعطينا 0.879. دونك ابخي هادي خصنا نجبدو لا بي ديالها من لا طابل ديال لا لوا نورمال سون تري ريدويت. دونك بي ديال ا على هادي وغي غادي تمشيو ترجعوا لو طابلو غادي تلقاو بي ديال هادي هي 1.17. دونك ابخي هادو غادي تختزلو كيما عارفين ولو بيت ديالنا هو نجبدو ا. دونك ا على هادي وهادي بامكاننا نحسبوها. عندنا في الاول عطاونا في لي دوني هادي هي 9 وهنا هي 8. دونك كتساوي 1.17. ستادير ا على 9 على 8 غادي تخرج لينا هي 1.125. دونك كتساوي 1.17. ابخي غادي نلقى كتساوي هي هادي في هادي وغادي تحسبوها غادي تلقاوها هي 1.316. دونك دابا قالوا لنا الانترفال يعني مي موان ا وهنا مي بلس ا. عطاونا مي في الاول هي 16 سيتادير 16 ناقص هادي ومي عطايه 16 زائد هادي وغادي نحسبوها وغادي نلقى هاد. دونك هذا هو الانترفال اللي خصنا نحسب. Maintenant je passe à la troisième question. Quelle serait la probabilité pour que cet échantillon compte moins que
6,2% d'individus ayant manqué plus de 40 heures. Donc toujours في أي exercice غادي تشوفوا le pourcentage عندنا نعرفوا راه la moyenne de la population de l'échantillonnage. Donc هذه هي F. Donc dans notre exercice عندنا pour que cet échantillon compte moins que ça fasse جوج %. Donc يعني غادي نحسبوا la probabilité ديال F inférieure à هاد la probabilité هادي. Donc وبالنسبة للبارامتر F ملي كتكون عندي n كبر من 30 و n fois p كبر من 5 و n fois q كبر من 5. دونك بحال لو كا اللي عندنا هنايا. دونك d'après le théorème centré limité on a f ناقص p على la racine carrée ديال p fois q sur n suit la loi normale centrée réduite. دونك هادي غادي تلقاها في الريزومي اللي راها في الماباج. دونك نكملو في الكالكول ديال لا probabilité. دونك بحال هكا هاد f كنعوضها بديالها 0.062 و ابخي هادي كترجع هي u وكل حاجه نعوضها بلا فالور ديالها. اون بتي رومارك q كتساوي هي 1 ناقص b يعني 1 ناقص 10% هي كتعطيني 0.9. دونك جو كالكول هاد ça. Donc je trouve ça وهادي غادي ديروا لا ديفيزيون غادي تلقاو كتعطي p ديال u inférieur à moins 1,01. هادي p ديال ناقص a كتساوي 1 ناقص p ديال a 1 ناقص p ديال هادي 1 ناقص p ديال هادي. غادي تمشيو لطابل ديال لو نورمال سونطري اي ريدويت وغادي تلقاوها كوم سا و اونفين غادي نلقى 0.1525. دونك هادي هي لا probabilité اللي خصنا نحسبوها. Maintenant je passe à la question numéro 4. اللي قالوا لي quelle est la taille de l'échantillon minimal faut-il prélever pour que la moyenne de l'échantillon dépasse 20 heures avec une probabilité inférieure à 3%. On supposera le cas d'un tirage avec remise. Donc la moyenne de l'échantillon dépasse dépasse 20 ou avec une probabilité inférieure à 3%. Donc 3%, c'est-à-dire inférieur à 0,03. Donc la même chose avec la probabilité P ديال x bar ناقص مو على هادي وهادي غادي نعوض x bar 20. ولكن هاد n ما غاديش نعوضها هنايا ب8 باسكو لا كيسيون قال لك كاين لا طاي يعني راه حنا كنقلبوا دابا في لا طاي على لا طاي. دونك بي ديال هادي غادي ترجع هي u سوبيريور وغادي نحسبوا هادي. دونك غادي تحسبوا غادي تلقاو 0.44 وهادي تبقى لا راسين ديال n انفيريور لا probabilité 3%. دونك من بعد راه حنا دابا في لا لوا نورمال هادي امبليك كو واحد ناقص بي ديال هاد u اكبر من هاد هادي كتساوي 1 ناقص بي ديال u انفيريور 0.44 لا راسين كاري دو n وهادشي كله اي انفيريور 3%. دونك دابا نقلب على هادي بي ديال u inférieur à 0,44 racine carrée de n وهادي غادي ترجع عندي تقلب الإشارة تقلب الرمز ترجع أكبر من 1.97 ou bien 0.97. C'est-à-dire
هادي كترجع هي بي ديال هادي 0.44 راسين كاري دو ان سوبيريور هادي. دونك منين كنمشيو لا طابل ديال لا لوا نورمال سون تري ريدويت ونبغيو نقلبو على هاد لو فراكسيل هاد 0.97 ما كنلقاوش، نو فيغور با سور لا طابل ديال لا لوا نورمال سون تري ريدويت. دونك في هاد الحاله غادي نديرو لا ميثود دو لانتربولاسيون لينيير. دونك هاد لا ميثود دو لانتربولاسيون لينيير شنو كتقول؟ يعني هاد لا بروبابيليتي نشوفو جوج ديال لي فالور محصورين ما بيناتهم في نفس لا طابل ديال لا لوا نورمال سون تري اي ريدويت. دونك كنلقى هاد جوج ديال لي فراكسيل، دونك هادي وهادي 0.9699 و 0.9706 نفس الشيء. هادي كترجع هي اكس، وهادو كنقلبو على بي ديالهم، على العكس ديالهم لو فراكسيل ديالهم. يلا كنمشي لا طابل ديال لا لوا نورمال سون تري ريدويت، كنلقى هادي لا فالور ديالها هي 1.89 وهادي 1.88. دونك ابخي غادي ندير باغ لا ميثود دو لانتربولاسيون لينيير، غادي ندير هادي ناقص هادي على هادي ناقص هادي كتساوي هادي على هادي ناقص هادي على هادي ناقص هادي. دونك هادي هي لا ميثود دو لانتربولاسيون لينيير. دونك كوم سا، وباش نجبد هاد اكس غادي ندير هادي في هادي يساوي هادي في هادي. دونك اكس موان 1.88 فوا 13.4 كتساوي 0.01. Donc après les calculs vous trouvez x كتساوي 1.88. دونك لو بيت ديالنا ماشي هو نكالكوليو اكس، مي لو بيت ديالنا في الاخر خصنا نجبدو لا طاي. دونك حنا في الاول كنا كنقلبو على هاد 0.97 الفراكسي ديالها شنو هو. دابا قلنا عاد غادي نديرو بي ديال هادي 0.44 راسين كاري دو ان ولا اكبر من هادي. دابا لقيناها هي 1.88 بي ديال 1.88. دونك هادي كتختزل لنا مع هادي كتبقى 0.44 لا راسين كاري دو ان سوبيريور ا 1. دونك لا راسين كاري دو ان سوبيريور ا هادي على هادي. Donc je trouve 4,27. Donc حنا كنقلبو على لا طاي، هادي غادي نرفعوها او كاري. Donc n supérieur à 4,27. Donc هادي هي لا طاي مينيمال. دونك ليبيزود ديال اليوم عسالات، نتمنى تكونوا شديتو معايا هادشي. اي تساؤل عندكم واي ملاحظات واي استفسار ما عليكم غير تحطوه لي في ان كومونتير، وتابوناو عندي في ماشين يوتيوب اللي هي يوسف ايكو تي في باش اي اكتواليتي درسها جديده توصلوا بها. ابيانتو.